وصلت طلبيتي ما شاء الله. طلبتها عن طريق الواتساب. هذا التوست والله العظيم انا شفت طبعا واحدة حطتها بالسناب، شفت اختي كان اقول لها هذا شنو، كان تقول رهيب. ما تخيلته كذي. اول شي لين التوستة لينة و fresh، دايما fresh دايما، وفي انواع okay، ومو بس fresh بعد، وحتى لما تاكلونه راح تتذكروني وتقولون خفيف على المعدة بشكل مو طبيعي. ترى انا التوست العادي، توست المطاحن، والله ما اقدر اكله، لما اكله على طول يعني انغث واتعب ولازم اخذ زيرتك. هذا ما شاء الله اسمه two hand، وايد وايد fresh. هذه بالبطاطا الارجوانية، البطاطا الحلوة. وهذا شوفوا ايش حالاته، جاهز ومقصص بدون اطراف. يعني انا توني ادري ان عندهم، لما دشيت الانستغرام شيكت ولا في هذا اللي بدون اطراف جاهز عندهم كذي، تو وصل لي الطلب. وهذا الميجا، شوفوا هذا ايش حالاته، هذا حق سندويشات، حق اشياء واحد يبي يسوي جاهز، حتى شكله تو طالع لانه طالع fresh. زين جاهز كذي، كبيرة جاهزة، كل شيء واحد يسوي فيها roll ويقطعه وعلى كيف كيفه وعيش. عاد تقولين ليش طالبة وايد كذي؟ لأنه حسون ما ياكل أشياء فيها مواد حافظة، وهذا بدون مواد حافظة، فوايد ممتاز يعني والله العظيم. جربوه راح تدعولي.